السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد المرسلين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدتي نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن فاره والذكر المختوم. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا قد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام. وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمتنا أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت. ولعن الله أمة دفعتكم عن مضاربهم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبتم الله فيها. لعن الله أمة قتلتكم. ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين لقتالكم. فرئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا والجماعات وتنقبات
مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا يتبرأ إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة إلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور وأبرأ إلى الله وإلى رسوله من أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا جرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. جئت إلى الله وإليكم بالنور وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم بالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحق بالبراءة من أشيائهم وأتباعهم. إني سر لمن صادقكم وحرب لمن حاربكم وولي فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ذلكم عماد الهدى ظاهر ناطق بالحق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني من صحابي بكم أفضل ما يعطي صحابا مصيبة ما أعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة
الملك بادر العين ابن العين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقفا فيه نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم لعن أبا سفيان ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآخرين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم صلوات الله عليهم. اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتبرأ إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم والموالاة لنبيك وآل نبيك عليه السلام. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع لهم على ذلك. اللهم لعن العصابة التي جاهدت وشايعت وبايعت وتابعت على قتلي. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على وعلى علي بن وعلى اللهم خص أنت أول ظالم بالعالم وابدأ به أولا ثم لعن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم لعن يزيد خامسا ولعن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمران وآل أبي سفيان وآل زياد